السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ تعاودوا اموركم مزيان؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في كامل الصحة وانتم كتشوفوه. اليوم فيديو جديد وموديلات جداد ديال البرد البنات، نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. عندنا هاد الجليبه هادي اللي خدمناها بهاد اللون، لون الثوب، واحد اللوين راه كتشوفوه نقيطات هما اللي خرجته وخدمت به في الزواق. خدمنا الزواقه بهذا الشكل، زواقه زوينة بزاف البنات، صراحة موديل جديد وكلها مخدومة بالرقيق. خدمنا فيها الزواقه في الكتيفات وجاية في نص الطوق والكميمات بهذا الشكل هذا. فيها البنات تفتيحات في الجناب، جاية رائعة هاد الجلابه هذا، وهذاك اللوين اللي دخلنا فيه واعر بزاف صراحة، عجبني بزاف. هي راه كيبان فيها واحد اللون بحال ال gris، ولكن هو ماشي gris. حاولت نخرج واحد الخيط منه باش عرفت اللون بالضبط، يعني اللوين بحال الموف، شي حاجة زوينة ولوين متواتى بزاف مع الجليبه. خدمناها في الهبطه بهذا الشكل وفي نص طوق. التراكز هما اللي عمرناهم. ان شاء الله نتمنى انها تنال اعجابكم، ونكملوا بهاد الجليبه هادي اللي خدمناها في المليفه، فيها طرز رباطي، رباطي باليد البنات، كلها مخدومة بالرباطي باليد، خدمة بالرقيق. خدمناها الفتيحات في الجناب ومخدومه نص طوق. حاولت نخدم غير نص طوق باش تبقى هكا جليبه خفيفة وشي حاجة زوينة. الطرزه البنات كله بالرقيق والخديمه كاملة بالرقيق، ضفيرة نص طوق والفتيحات في الجناب. كاينه هاد الجلابه البنات، هذا برشمان كلها باليد، كلها طالعه باليد البنات. قديمة، حاولت نبدل الخدمة، خدمناها في الصدر بهذا الشكل هذا، فيها الزواق تاع البرشمان ومخدومه حتى هي نص طوق، الفتيحات في الجناب، كلها برشمان بالرقيق. هذا الفيق او البنات، واخا ما كيبانش بزاف في التليفون مع التصوير البنات، راه الكاميرا انتم مرة كيبان باهت مرة كيبان ناصح. المهم حاولت ندخل فيه هاد اللوينات هادو، تماشاو بزاف مع اللون. خدمناها برشمان كما قلت لكم بالرقيق، كاملة بالرقيق، وخدمناها غير في الصدر اللي فيه الزواقه والهبطه. اللي بغات شي حاجة البنات نتواصل معنا في النمرة اللي غنخلي لكم هنا في الفوق في الفيديو. ومرحبا بكم البنات عندنا في الانستغرام وعندنا التيك توك وداكشي. المهم التيك توك وداكشي التيك توك والفيسبوك والانستغرام، دخلوا عندنا تابونا. وراني كاينين شي موديلات ما كنحطهمش في اليوتيوب، راه كنحطهم في التيك توك وفي الانستغرام. مرحبا بالجميع. كاينه هاد الجلابه البنات رائعة جدا، هذه حتى هي كاملة مخدومة بالرقيق، خديمه متوله. هانتوما هذا هو اللون ديال الجلابه، هذا ال rouge brique، هذا هو اللون ديالها الاصلي. هي هو مع الكاميرا كما كنقول لكم راه كتبان كي مرة كتبان باهته، هذا هو لونها. خدمناها بهذه الطريقة، شوفوا الخديمه كيفاش دايرة، شوفوا الزواقه كاملة رقيقه، البرشمان كله مخدوم على شعره، صراحة خديمه نقية. واللوينات اللي دخلنا في هاد اللون تاع الجلابه جاو رائعين. جايين غزالين، تواتو بزاف مع ال rouge brique. شوفوا الجليلبه، كنحاول نبينها لكم من الفوق باش هكا تشوفوا الخدمة كيفاش دايرة وتشوفوا الجلابه كيفاش كاملة مخدومة بهاد الطريقة هذه. صراحة هاد اللون عجبني والخدمة حتى هي عجبتني بزاف، وكل شيء رقيق. المرمه خدمناها المرمه في ال col والمرمه في الكمام من الفوق، ما درناش المرمه من الداخل، حاولت نديروها من الفوق باش هكا تجي زوينة. صراحة جات زوينه، انا عجباتني هذا الموديل، عجبني بزاف. ان شاء الله نعاودو فيه ان شاء الله في الكريب ان شاء الله في الموديلات تاع رمضان. صراحة البنات موجده لكم موديلات غزالين في رمضان، غير تابوناو معنا وديروا j'aime وبارطاجيو القناة، ان شاء الله يعجبكم الحال. صراحة موديلات رائعه، كاينه خدمة اليد، كاين البرشمان، كاين الراندا بالرقيق، راندا بالالوان، كاين بزاف الموديلات. هذا قفيطنات، صراحة من كل فن طرب. صراحة ان شاء الله انتظروا الجديد ديالنا، مرحبا بكم. كاينه هاد الجلبه هادي مليفه البنات، كاشمير بن سوده. صراحة زوين زوين بزاف بزاف. صراحة ما صورتش فيه بزاف، ولكن راه الثوب رائع والخديمه رائعة، لوين top، خديمه top، موديل جديد، شي حاجة غزاله ان شاء الله تنال اعجابكم. خدمناها بهاد الطريقة هذه، النص فوق صغير وزواقه كاينه غير في الكمام. كاين هذا الموديل حتى هو جا زوين، مخدوم بالكحل والابيض، فيه هاد الزواقه هذه في الصدر وفي الكميمات، جاي كله البنات بالرقيق. شوفوا الزواقه كيفاش محبوكه ما شاء الله، كلها مخدومة رقيقه، وصراحة ما شاء الله جاية خديمه نقية. شوفوا انا والله العظيم انا الموديلات ما كيبانوش في التصوير بحال الواقع، كلها هذه تحلفي عليها باليد، هذه تقولي باليد ماشي ماكينة، يعني ما شاء الله على الصناعية، الله يعطيهم الصحة. كنشحفهم شوية على الخدمة، ولكن ما شاء الله. شوفوا الطريسنات كيفاش غاديين، شوفوا الزواق كيفاش غادي، كله رقيق. صراحة خديمه نقية وتويب رائع. هذا من التويبات ديال البرد. هاد الثوب ديال l'export البنات جاي غزال، كحال الابيض رائع هماوي ما شاء الله. اللي بغات شي حاجة تواصل معنا على النمرة اللي غنخلي لكم الفوق. اثمنه جد مناسبة، 600 درهم. صراحة غير اللي ما بغاش يلبس تويبات يعني جوده عالية، ما كنتقرزش في الاثمنه، يعني كناخذ الجودة زوينة ديال الثوب باش هكا ما نتحاشمش مع ال client. كاين هذه البنات حتى هي مخدومة بزواق المعلم نص طوق، ودرنا فيها هذيك في الكميمات بهذاك الشكل هذا ديال الزواقه، مخدومة في الكميمات، فتيحات في الجناب، ونص طوق، ضفيرة، كلها حتى هي كاملة بالرقيق. الزواقه كاينه في القب وكاينين في نص طوق وكاين في الكميمات. لوين فيه هذا راه بوردو البنات، واحد اللوين زوين، ما عرفتش دابا بحال تكحل شوية، ولكن هو واحد اللوين، هذا هو اللون ديالو، هذا هو اللون ديال الجلابه. نتمنى ان شاء الله هاد الموديلات ينالوا اعجابكم، والى عجبوكم كما العادة ما تنساوناش من j'aime، بارطاجيو معنا البنات القناة ودعمونا، الله يجازيكم بخير. صراحة القناة محتاجه للدعم ديالكم، حتى كطلع وكنتعطل ما كنلوحش. نتمنى ان شاء الله تدعموني، ما تنساوناش من ال partage ومن j'aime. الا تفرجتي في الفيديو ما فيها باس، كنلقى بزاف الناس اللي كيتفرجوا وكي ما عرفتش ما كيديروش j'aime. شكرا لكم على حسن المتابعة، الى فيديو قادم بحول الله.